عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة رقم 548، ونحن في منهج القرآن في تشريع الصلاة فيما يخص التشريعات الجديدة. والحلقة السابقة تحدثنا عن التشريعات الجديدة فيما يخص الطهارة، الطهارة الحسية للصلاة، وعشنا مع الآية 43 من سورة النساء. أن نكتمل الحديث هنا عن موضوع الطهارة في الآية 6 من سورة المائدة وفي نفس الموضوع. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحدكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله لجعلكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. الآية 6 من المائدة. طبعا نذكر بأن ده تشريع جديد وأنه تشريع جديد جاء بالتفصيل، وآية أخرى جاءت في نفس الموضوع بالتفصيل. يعني ربنا فصل في آيتين وفي تشابه كثير بين الآيتين، وده معنى التفصيل، تفصيل في تشريع جديد. لكن يعني خلي بالك، يعني في الآية سورة النساء لا تقربوا الصلاة، يعني الصلاة اللي انتوا عارفينها، ما شرحش بقى قال لك عن المواقيت والكيفية لا، الصلاة اللي انتوا عارفينها. وهنا يا زمانه إذا قمتم إلى الصلاة، يعني الصلاة اللي انتوا عارفينها. لكن في تشريع جديد بقى جاء بالتفصيل. هنا بقى الطهارة الجزئية اللي هي بيسمى الوضوء، قال فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ده تفصيلات. في واحد بعد كده بيحط ايده في مناخيره ويحط ايده في ودنه وبيحط ايده في مش عارف ايه. ده بقى شغل الايه السنيه يعني، او شغل ده مش موجود. يعني اهم شيء اغسلوا وجوهكم وايديكم للمرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. طب ليه الاماكن، يعني ليه هذه المواضع من الجسد؟ لانها هي التي تتعرض الى الغبار والى الجراثيم والى اخره. وده نفهم منها ان هذه الاماكن هي مكشوفه بطبيعتها. يعني الوجه مكشوف، الذراعين مكشوفين، العنق مكشوف مثلا، الراس، الرجل، الكعبين. وبالتالي بقى ده نفهم منها ان يعني انها لا تغطى، يعني الخمار لا يشمل هذه الاشياء. يعني ممكن للسيده او المراه أن تصلي بشعر رأسها مكشوفا. ده يعني لأن يعني الوضوء، ما يسمى بالوضوء، هو للأشياء الظاهرة المكشوفة، وليس للأشياء بقى الداخلية اللي هي بيغطيها الثياب. يا الذين إذا قمتم الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم للمرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. اختلاف بقى، يقول لك المسح الرجلين والكعبين، واشمعنى ارجلكم مش قال ارجلكم، ارجلكم مش قال. الكلام ده كله اللي بيزودوا فيه قوي، اللي هم مش بيفهموا ان الرب سبحانه وتعالى قال في اخر الايه: ما يريد الله ان يجعل لكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. يعني هنا مش في حرج. يعني اذا انت لنفرض مثلا انت لابس الجزمه او الشراب ومش قادر انت تقلع او الى اخره، او انت يعني عندك ديسك في ظهرك زي حالاتي، او عندك ركب تعبانه ومش قادر كذا كذا، يا اخي تيمم. يعني تقدر تغسل وشك ورجلك، مش قادر تعمل رجلك، تيمم. مفيش بقى حكايه المسح على الخفين والجرموق والكلام بتاع الفقه المتخلف ده. يعني التيمم موجود حاضر، بيكفي عن ان تستعمل الماء اساسا يعني. وان كنتم جرما فاطهروا، وان كنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. هنا حكايه لامستم النساء اللي هي معناها الاتصال الجنسي، مش مجرد بقى ما الجماعه الفقهاء السنيه ضربوا بعض بالايه في حكايه الملامسه وقدر الملامسه. لا لا، لامسه غير لمسه. لامسه بمعنى تعبير مهذب جدا عن اللقاء الجنسي، يعني معنى الجنب يعني. لمس المرأة، مصافحة المرأة ديت لا تنقض الوضوء. وإن كنتم جنبا فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر
أو جاء أحد منكم من الغائط. الغائط اللي هو البراز، ومعناه برضو البول، لأن الاتنين بيبقوا مع بعض. إذا هو اللي ينقض الوضوء بالتعبير الفقهي، أو يعني الذي يعني يستوجب الطهارة الجزئية، اللي هو البول والغائط فقط، البراز والبول. أما الريح لا ينقض الوضوء. وأنا عندنا مقالة طريفة جدا اسمها مسجد الضرار ومسجد الضراط. كان مسجدين بيتخانقوا مع بعض، مسجد سني بيسمي المسجد الصوفي مسجد الضرار، وحدث فيه خناقة في المسجد السني حوالين موضوع الفساء أو الضراط أو الريح، هل ينقض الوضوء أم لا؟ فالجماعة الصوفية سموه مسجد الضراط. المقالة موجودة في موقع. ما يخرج من ريح لا ينقض الوضوء، يعني هي يعني ريحة كريهة بتطلع من هنا وبتطلع أيضا من الفم، لكن هي لا تنقض الوضوء، لأن هي ما هيش شيء مادي كالبول وكالغائط. الله سبحانه وتعالى يعني ذكر أن هذه الأشياء تستوجب الطهارة. معنى ذلك إن يعني مش لازم أن أنت يعني تفعل الطهارة الجزئية أو مسمى بالوضوء عند كل صلاة، لكن إذا آه، ضاعت الطهارة بالبول والغائط يبقى بتعيد الطهارة الجزئية عندما تصلي. الله سبحانه وتعالى قال: ما يريد الله لجعلكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. ده هو أساس التشريع في الإسلام، هو قائم على التيسير ورفع الحرج. لكن في النهاية ننبه على أن هذا تشريع جديد جاء بالتفصيل. أهلا وسهلا بكم أحبتي ورزقكم لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.